Étoile يقول واحد بالحب هذا للنجم ويبكي على l'Étoile، علاش بعيد اليوم؟ surtout situation ماهيش ولا بد، علاش ما تعاونش زبير اليوم؟ انت بعدت باختيار منك ولا فما شكون بعد؟ لا لا لا، مش بالحب الحكاية هذه، الحكاية هذه بالكفاءة وبالاستحقاق وبالتفاهم. ما نتصورش ما عندكش حاجة لعب وحب. ما هو فما مشكلة النوعية نتاع المسؤولين اللي عندنا في الكورة بصفة عامة، باش ما تحسبش على l'Étoile كهو، مش بالضرورة ديما يحبوا الملاعبيه القدم ولا بالضرورة داخلين باش يخدموا بال correction. ساعات واحد داخل حاسينه من الاخر ولات اداه الملاعبيه القدم، اداه خذ شهرية واقعد غادي ونحطوك مدير رياضي ما نحن نقروا. bien sûr هذه ما تركبش معايا، يعني ما فيهاش نقاش، عرفت؟ ولا تصير كيما ال période نتاع زياد، كيما plus ou moins ما ركبتش مع حقي، على خاطر حقي ما حبش ياخذ فلوس من الاول، قال نخدم من الاول جمعيتي ونشوف الجو، فهمت كيفاش؟ Bien sûr المسؤولين ما يساعدهمش يجي حد ياخذ الكاميرا وياخذ الاحقيه والاسبقيه والانجاز وكذا كذا، خاطر هما جايين على الكاميرا وعلى الانجاز وعلى الشهرة وكذا كذا. Malheureusement c'est un phénomène صعيب برشا وغارق في كورتنا. معناها فما de quelques exceptions، ناس شدوا جمعيات يحبوها ومستعدين باش يضحيوا بشوية الكاميرا وبرشا فلوس وبرشا مجهود باش الجمعية اللي يحبوها تنجح. ما فماش منهم برشا الحقيقة، عرفت؟ وذيك علاش تو كي تشوف le phénomène football في تونس ماهوش مشدود بكره و du sport في تونس الكل، ما فيش les sportifs اللي شادين رجال اعمال ولا ناس دخلت لل domaine في جمعيات الكل، معناها c'est rare. معناها وقت اللي تجي مثلا في des fédérations كيما المانيا في اسبانيا وين تحب تلقى des références موجودين en deuxième ligne، en deuxième position، في ادوار معينة. هذه qualité زاد ما عندناش في تونس، انك تحط مسؤول يحط كل واحد في بلاصته. هذه ما عندناش في تونس، ما عندناش مسؤول يجي يحط le bon، معناها le bon mec في ال direction تاع l'équipe nationale. بيروف عنده قداش من عام في المانيا شاد directeur sportif، معناها le côté organisation تاع l'équipe nationale، planification مع l'entraîneur يخدموا يكولابوريو، هذاك le côté technique ما يتدخلش فيه. مثلا عندنا des présidents fédération، دافور سوكر، عندنا ناس شاده كرواتيا في des fédérations باهين، ولكن وين تحط ديدي ديشان، وين تحط ناس معينين، واحد يمشي entraîneur، واحد يمشي directeur sportif، واحد يمشي conseiller، عرفت؟ Donc ما عندناش زاد un bon responsable اللي يعرف يحط كل واحد في بلاصته باش ياخذ منه le maximum. كيما نحن في وقت ما جبنا جوهر المناري حطيناه accompagnateur، والناس كل تعرف اللي جوهر عاقل. عاقل، عرفت؟ ماهوش نتاع فصع فلان، خرج فلان من الاوتيل، دخل فلان من الاوتيل، فهمت كيفاش؟ معناها تحسها ومش في قيمة جوهر المناري، ومش في قيمته، صحيح، c'est un champion d'Afrique، عرفتك اللي l'estimation ولا هذه هي بالضبط التقدير، هو تقدير مليح تحسها تقدير مش في بلاصته، مش هو بيته، عرفت؟ شنو نقول ساعات مرة في التلفزة نقول la génération 2004 c'est très important باش نحطوها في الكورة في تونس، mais نحطوها كل واحد في بلاصته، خاطر c'est une génération اللي جات معاصره، معناها حلق لحقوا على ال vrai professionnalisme و ils sont updated، فيهم نسبه كبيرة لعبوا في niveau باهي من الاحتراف. طورت برشا الكره على ال 20 عام اللي لعبناها احنا، راهو احنا لعبنا non amateur، لعبنا amateur و non amateur و semi-professionnel، هذه génération تاعنا احنا. بعدين مشينا professionnel في الخارج، تو ولا professionnel في تونس، صحيح، ولاو des professionnels في تونس، وعندنا ناس يجيو من un peu partout كي يلقاو autour de l'équipe nationale son histoire، الناس اللي عملتها l'histoire de l'équipe nationale. فك ما قد ما يجيش انسان هز احنا عندنا جيل واحد هز championnat d'Afrique، نحطوهم في بلايص محترمه ونقدروهم. ما فيهم حتى واحد تو عنده بلاصة باهي. لا، mais quand même c'est حاتم يخدم لاباس عليه، كريم il a fait sa carrière وكمل لاباس عليه. ils ont fait des choix بعاد، مش بالضرورة كلهم في الكورة بعاد، ولكن راضي c'est une réussite. راضي في طريق محترم جدا جدا. كريم حقي مش ياخذ طريق على روحه. بالطبيعة يقعد ديما الكورة تجبدهم ويجبدوهم الناس للكورة في تونس، ولكن تحسهم راهو كل فايقين، الكل فايقين مليح مليح. اللي خرج من التصويره وبعد وخلى روحه بعيد على خاطر مهدي النفطي، ايراني كذلك في اسبانيا وعشوين، سليم بن عاشور dans le domaine. فما برشا جوارات راهو، كليتون عمل ال manager، خالد بدر يعمل ال manager زاد. فما des joueurs خذاو طرق معينه، عرفت، ويشوفوا رواحهم ويعرفوا اللي ماهوش بلاصتهم في الكورة في تونس. donc معناها تشوف حتى التغييرات اللي صاروا توا في l'Étoile، حتى التغييرات اللي صاروا توا في l'Étoile، معناها ما دام ما فيهمش شكون كوارجي، معناها ما تشوفش ماكش optimiste معناها بهم. l'Étoile؟ لا لا، مانيش optimiste على ال système، على ال système. l'Étoile لازمها تدار كي des grands clubs، مجلس اداره، des gens.